حديث عن تراجع عن رواتب رفحاء او مزدوجين رواتب من رفحاء، لا، ماكو تراجع ابد، ومستمرين بهذا القرار، ولكن هناك من يشوشر. واقول بكل صراحة، حتى اللي يعترضوا على اصلاحات رفحاء هم ما لهم علاقة برفحاء. ناس طاعين. انا سالت واحد قلت له ليش ما اعترض؟ قال رفحاء. قلت له انت برفحاء؟ قال لا، مو برفحاء. لما شفته عمره 18 سنة شاب، شو وقت تحت الرفحاء؟ شو وقت جيت؟ احنا ما قاعد ننتقص او نصادر حق احد، ولكن ارجع اقول قضيتين: مزدوجين رواتب ورفع لها غير قابل للنقاش. مو معقولة شخص ياخذ راتب بين 3 و4 على حساب نساء فقيرات في مناطق من العراق، في البصرة أو المثنى أو العمارة أو الناصرية. دائما نقول مدننا في الجنوب أنا أسميها المدن المحرومة حقيقة. إذا نتكلم عن المعاناة كل عراقي يعانون، والله العراقيين اللي كانوا في الداخل معاناتهم أكثر. ليش ما نعطي يعني تعويض؟ أتفتهم ليش؟ هم عانى، هم تعرض لضغوط العقوبات، كرامته من هانا كل لحظة خايف، ورايح من بيت لبيت خاطر خايف يعتقلوه. هذا شو فرقه عن العراق اللي هزم خارج العراق بسبب ظروف الدكتاتورية.